السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على الموقع www.exomro.com. اليوم غادي نشوفوا المومون دو ان فورس بارابور ا ان بوان او. هاد الكور هذا مهم بزاف، تبع معايا غير بشويه عليك وتفهموا. سي فاسيل، ولكن غتحتاجوا بزاف التمارين. اي اكزام كتخدموا صافي لو مومون دو ان فورس، اي اكزام غتخدموا امبوسيبل انه ما يكونش مومون دو فورس صافي. الوغ نشوفوا بارتي بارتي. نشوفوا اول حاجه لو فورم جينيرال ديال هاد لو مومون دو فورس. الوغ كي كان الرمز سيمبول ديال هاد المومون دو فورس هو هذا، كتحط ام اول حاجه ام فيكتور فوقها، سي تري بيان. هنايا بارابور ا ان بوان او، الا كاك بارابور ان بوان او كتحط له او هنا، سي بيان. الوغ شنو كنحط له هنايا؟ كتحط له لا فورس المطبقه على هذيك البوان ام، نقول لها ام ايكال، سي بيان. دابا شفنا السيمبول ديال لو مومون دو ان فورس بارابور ا ان بوان او. الوغ دابا نشوفو شحال كيساوي. اشنو كيساوي؟ كيساوي او المتجهه لو فيكتور او ام، نسميوها حنا او ام. شكون هي ام؟ ام وهي لو بوين دو ابليكاسيون ديال اف، ديال لا فورس اف. برودوي دابا نرسمو هادشي مزيان وغادي يبان لكم شكون هو هذاك الشيء. برودوي فيكتوريال اف نلقي هو اف صافي، سي بيان. نرسموها دابا باش تبان لكم. الوغ نقولو حنا عندنا عن واحد الاوريجين هنايا او اللي قلنا انها بوان او، عندنا هنا ام هذه هي القوه ام اللي قلنا. الوغ عندنا واحد الفيل هكا، نقولو حنا عندنا شي فيل بحال هكا، هذه هي البوان ام اللي قلنا. اش قلت لك شكون هي بوان ام؟ البوان ام وهي لي بوان دو ديال ابليكاسيون دو اف. نشوفو هنا بوان دو ابليكاسيون دو اف هي هذه هي اف، يعني الطرف الاخير. هاد الطرف باش كتبدا هاد القوه اف، هاد الفيكتور هذا هو كنسميوه بوان او، بوان ام عفوا. الوغ هكا كتكتب لنا لا داك لا مومون دو ان فورس. الا بغينا نرسموه هنايا المومون دو ان فورس غادي يكون خارج هكا، غادي يكون عمودي كما كنشوف. يعني ان الا بغيت ترسمو عندنا المتجهه او ام، متجهه او ام يعني خاصنا نديرو لها الازاحه الا بغينا نرسموها. الوغ نديرو لها الازاحه، يعني غتولي الا درنا الازاحه لهادي لهنايا غتولي هكا، وغتجي لهنايا هادي تجي بوان ام. الا درنا الازاحه وهنا غادي يجي او. هنايا دابا يمكن نديرو لها الرسم، يعني هاد ترسم غتجي خارجه هكا. هادي هي لو مومون دو ان فورس. ماشي مهم انك ترسمها، تجي عموديه برودو فيكتوريال ديال دو فيكتور كتكون عموديه صافي. غتكون عموديه على هاد جوج بجوجهم، غتكون خارجه هكا جايه عندنا صافي. نحيدو هادي، يعني نقولو حنا تكون جايه هنا، تكون بحال هكا خارجه، اكزومبل بحال هكا خارجه، خارجه جايه لهادنا تقريبا، لان اصلا خاصها تكون عموديه فتكون خارجه تقريبيه. الوغ شوف معايا، هذا هو اللي مهم. نشوفوا التطبيق ديالها، نديروا لها التطبيق ديالها. هي تبع معايا هنايا، نديروا حنا واحد الاكزومبل بحال شي تمرين باش نفهموها مزيان. غنحطوا واحد الرابور هنايا اكس ايكغيك، ونقولوا ان الزيت داخل هكا، الزيت الزيت نقولوا الزيت. كتبان لكم هاد البارتي هادي؟ سي بيان كتبان. الوغ نقولوا ان عندنا واحد البوان او، بوان ام اللي قلنا بوان ام، وعندنا هنا او لو اوريجين، ونديرو لها هكا. عندنا واحد الفيل، الطول ديال هاد الفيل هذا ايكال ال، وعندنا واحد الزاويه تيتا، سي بيان. الوغ بحال هكا كيكون عندك في التمرين اغلبيه بحال هكا كيخدموا بهذاك. اول حاجه هي قالك البروف جبد لي لاسون ديال لو مومون دو اون فورس اللي عندنا هنايا. لاسون يعني جميع لو مومون دو فورس المطبقه على هاد البوان هادي. لا فورس نشوفو ديال لا مومون، نكتبو هكا مومون ديال بوان اون ديال الفورس، نديرو هكا سي بيان.
اول حاجه حيت يقول لك جبت لي جمع القوى المطبقه على هذاك، جمع لا مومون دو فورس المطبقه على البوان او ام او، اش نديرو؟ غادي نجبدو اول حاجه القوى المطبقه. صافي، اول حاجه عندنا ام، القوى المطبقه على ام. اول حاجه عندنا ام، شكون هي ام؟ عندنا ام عندها واحد الكتله، يعني اول حاجه القوه ديال الكتله كتنزل لتحت. صافي، اي حاجه عندها كتله حطيتيها راه تنزل لتحت، القوه كتنزلها لتحت بحال هذا تنزل لتحت. الوغ عندنا اول حاجه هي بي. ثاني حاجه لا ديستونس دو لا فيل، والفيل هذا اغلبيه كنوزلو بالتي. تي سي تري بيان. الوغ غنحاولوا اننا يعني ان هذا شحال كيساوي، يعني انه كيساوي لا مومون دو فورس ديال بي ياك بلس لا مومون دو فورس ديال تي. سي تري بيان. الوغ دابا نحاولوا نجبدوا القيم ديال كل وحده فيهم. صافي، نمحيو هذا باش يكفينا بلاصه. اول حاجه نجيو لهنايا، شحال كتساوي لنا لا مومون؟ نكتبو هنايا لا مومون دو فورس ديال بي. حنا بغينا نحسبو بي ياك، هي الاولى. شحال كتساوي؟ نطبقوا العلاقه اللي عندنا، كتساوي او ام، المسافه اللي ما بين هاد البوان وهاد البوان هي او ام، برودوي فيكتوريال القوى المطبقه هنا هو بي. سي بيان. دابا ماشي تحط البروف هكا، لا خاصك تحسبها له، لان هنا شنو عندنا هنايا بعدا لو فيكتور يونيتير ديال هذا اش كنسميوه نورمالمون؟ كنسميه او ار ياك، وهذا او تيتا، او تيتا. صافي، نكملو الكور ديالنا. شحال عندنا او ام؟ شحال كيساوي او ام؟ او ام كتبوها هنايا، او ام متجهه او ام اشنو كتساوي؟ كتساوي المسافه او ام. شكون هي المسافه او ام؟ هي ال فوالا فيكتور يونيتير ديالها هي او ار، او ال، او ال. صافي، ال مع او ال فوا او ال. الوغ حنا جبدنا القيمه ديال ام. دابا القيمه د بي، بي شحال كتساوي؟ بي شحال كتساوي؟ كتساوي ام في جي ياك، متجهه جي. جي نورمالمون كيما كنشوفو جي كي كتكون جي هابطه هكا، متجهه جي كتكون نازله هكا، يعني انها كتكون اون باراليل مع ايكغيك، مع هاد ايكغيك. يعني جي اشنو كتساوي المتجهه جي؟ اي متجهه كنديرو لها المسافه ديالها هي جي، القيمه ديالها جي فوا اش فوا لو فيكتور يونيتير ديالها هو او ايكغيك. صافي، يعني ان هنا عندنا كتساوي لنا ام، جي نعوضوها بالقيمه ديالها هي جي او ايكغيك. سي تري بيان. دابا نحاولو نعوضوها في لا مومون اللي عندنا هنايا، لا مومون دو فورس ديال بي شحال كتساوي لنا؟ او ام شحال لقينا كتساوي ال ال برودوي فيكتوريال ام في جي او ايكغيك. سي بيان. اش المشكله عندنا؟ المشكل اللي عندنا اننا هاد المتجه هادو او عندنا ان نسموها هنايا او ار كيمشي ل او تيتا ياك، وكيمشي ل او زد، الزد اللي داخل. صافي، سي بيان. ولكن حنا عندنا او ار برودوي فيكتوريال او ار برودوي فيكتوريال او ايكغيك، او ايكغيك ما عندناش هنايا، يعني خاصنا نحولو او ايكغيك نحولوها لهادو، اما او تيتا اما او ار اما او زد. يعني باش نحولوه خاصنا نديرو الاسقاط هنايا. صافي، الوغ غادي نشوفو دابا كي غنديرو الاسقاط. غنرسمو هذا هو اكس، وفين راه ايكغيك؟ ايكغيك هو هذا ايكغيك. سي بيان. دابا نديرو الاسقاط. دابا كيما كنلاحظوا ان او ار، هانتا او ار او ايكغيك، هانتا هاهي راه هي الزاويه، هادي راه هي الزاويه تيتا. دابا ساهله، دابا نجبدوها نعاودو نرسموها هنايا باش تبان. اشنو عندنا؟ نرسمو ها هو، ها ايكغيك، ها اكس. صافي، كل حاجه بلونها باش ما نتخربقوش. هذا هو او ال ياك، سي بيان. عندنا ان هذه او تيتا، هذه تيتا،
وعندنا هاد الكريك هذا الا طلعناه الفوق، هذه هي او ياك نطلعوها الفوق بحال هكا، هذه هي بوان ام. الا طلعناها الفوق هنايا اش غتعطينا؟ ناقص إيكغيك. يعني انه اذا كان في هذا الاتجاه هكا كيولي ناقص إيكغيك، اذا كان في هذا الاتجاه إيكغيك وكان في الاتجاه ناقص إيكغيك. صافي. اشنو عندنا؟ عندنا او ار او تيتا، يعني ان او تيتا غادي يكون بحال هكا. هاك شوف في الفرض غير بشويه بحال هكا تخدم، كاع ما تزربي ماشي تحفظ، خاص تكون داكشي واخا انه عارف النساء داك النتيجه، ولكن رسم وكذا يقدر يعطيك شي قالب، يقدر يعطيك إيكغيك طالع هكا للفوق تخربق، تكون حافظ نتا هاد الميثود ويعطيك إيكغيك طالعه للفوق، وراه إيكغيك هنا تكون موان وهنا بلوس، تخربق. رسم كلشي بشويه عليك. صافي. الو اش بغينا حنايا؟ كتبوا اش بغينا حنا دابا. عندنا هنا نرسموها هنايا، عندنا هنا تيتا، يعني ان هاد الزاويه هادي، هاد تيتا هي هادي، سي بيان ياك. وهاد تيتا هادي الا بغينا نديروها هنا هي هادي، هادي هي تيتا. الا سقطناها هنايا ولا بغينا نسقطوها هنايا هادي هي تيتا. صافي سي بيان. الو حنا اش بغينا؟ بغينا او إيكغيك، او إيكغيك، حنا بغينا او إيكغيك، ها هي او إيكغيك، بغينا قيمة او إيكغيك بدلالة او ار او تيتا. صافي. او إيكغيك شحال كتساوي؟ الا سقطناها هنايا، الا سقطناها على هذا، على او ار او ار، شحال غتعطينا؟ كيما كتشوف داير محايد، يعني كوس تيتا او ار. متفق معايا؟ هادشي راه خاص تكون ساهل ضبطو. بغينا نسقطو عاوتاني موان، عقل هادي راه عندك تخربق في هادي، راه موان إيكغيك، موان إيكغيك غنسقطوها على هادي، يعني تعطينا موان هنايا بعدا، موان إيكغيك غنسقطوها على او تيتا. كيما كتشوف الزاويه كاينه الفوق، يعني سينوس موان سينوس تيتا او تيتا. سي تري بيان. الوغ دابا عندنا او إيكغيك بدلالة او ار او تيتا، يعني نقدروا نعوضوها في المعادله اللي عندنا. يعني ان لامومون دو فورس بي ياك شحال كيساوي ال او ار ياك برودوي فيكتوريال ام جي فاش في او إيكغيك. شكون هو او إيكغيك؟ هو كوس تيتا او ار. نشرو حنا كاع نشروها صافي بلا ما نديرو اقواس، يعني نضربو هذا في هذا ونضربو هذا في هذا، ناقص ام جي سينوس تيتا او تيتا. سي بيان. اشنو عندنا بعدا؟ ندير واحد التذكير بالنسبه لذاك الكور الاول. الا كانت نقولوا حنا نرسموا حنا او ار، او ار برودوي فيكتوريال او ار نفس لو فيكتور فإنها كتساوي الزيرو. هادشي راه قريناه في داك الدرس الاول. صافي. او ار برودوي فيكتوريال او ار كتعطيك زيرو، او ار برودوي فيكتوريال او زد كيخالف او ار كتعطيك واحد. صافي. ماشي واحد، ماشي واحد، كتعطيك بحال هادي او ار برودوي فيكتوريال او تيتا كتعطيك او زد، او زد برودوي فيكتوريال او ار كتعطيك او تيتا. عفوا راه في اللي كتعطيك واحد بالضرب. نشوفو دابا اما برودوي فيكتوريال كتعطيك فيكتور اخر، واما كتعطيك فيكتور اخر، اما كتعطيك يونيتير اخر، اما ما كتعطيك زيرو. صافي. الوغ دابا نكملو التمرين ديالنا. يعني اشنو عندنا؟ او ار برودوي فيكتوريال او ار زيرو. صافي. يعني هذا مشى للزيرو لان عندنا او ار هنا و او ار هنا. دابا بقى لنا او ار مع هادي، يعني هذا كاملو غادي يخرج لانه هما فيكتور ما والو، فهمتي؟ غادي يخرج لهنا غادي يساوي لنا ال ناقص، غتخرج حتى ناقص ام جي سينوس تيتا. اش غادي يبقى؟ او ار برودوي فيكتوريال او تيتا. سي تري بيان. او ار برودوي فيكتوريال او تيتا ها هي او ار برودوي فيكتوريال او تيتا غادي يعطينا او زد، يعني هادي غنعوضوها باو زد، حنا محيناها ونعوضوها باو زد. سي سامبل. او زد حنا جبدنا لا مومون ديال الفورس ديال بي. سي تري بيان. صافي. دابا هو عطانا لاصون، دابا نجبدو لا مومون دو فورس ديال تي. سي سامبل. هادي حتى هو نفس الميثود كتخدمها. كيبان لكم هاد البارتي هادي سي بيان كتفهم. الوغ لا مومون ديال تي ياك شحال غتساوي لنا؟ كما كتشوف انها شحال كتساوي؟ نطبقوا العلاقه اللي عندنا، انت ما تمشيش بعيد. غتساوي لنا او ام، او ام لقينا القيمه ديالها هي ال او ار
هي ال ار. برودوي فيكتوريال اف القوى المطبقه. برودوي فيكتوريال تي. تي شكون هي تي؟ شحال كتساوي؟ كتساوي القوة تي فوا لا فيكتور اللي كيمشي معاه. شكون هو فيكتور كيمشي معاه؟ هو او ار. ولكن عندنا حنا او ار كيعكس هذا او تي جي ماشي هكا ياك، تي ماشي هكا، ولكن او ار ماشي هكا. يعني غادي نديرو موان باش يدير نفس الاتجاه ديال او ار، يعني موان او ار باش تعطينا لا فيكتور بحال بحال. صافي فهمتوا علاش درنا موان تي او ار؟ سي تري بيان. غنعاودو نعوضوها هنايا، يعني تعطينا موان تي او ار. سي تري بيان. اجي اشنو عندنا او ار برودو فيكتوريال او ار يعني ايكال زيرو، يعني هذا مشى كاملو زيرو فيكتوريال. سي تري بيان، لان عندنا او ار برودو فيكتوريال او ار ايكال زيرو. سي بيان. اشنو دابا؟ سي بيان حسبنا لا مومون دو فورس ديال تي وديال بي. لا سون ديالهم شي سامبل هو ديال بي، يعني لا سون ديال المومون ديال لا فورس المجموع ديال هو ايكال وهذا ناقص ال ام جي سينوس تيتا زد. سي بيان. صافي نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالها. صبر مازالنا لاكس. بالنسبه للاكس صافي لا مومون دو ان فورس بارابور ان لاكس. ان لاكس سي سامبل ما نطولوش فيه، سي سامبل. لاكس وهو اللي كيكون بحال هكا بارابور ان لاكس، يعني واحد لاكس كيمر في البوان او بحال هكا. هذا واحد اللاكس سميوه تيتا. صافي هاد اللاكس هذا عنده واحد لي فيكتور يونيتير هنا ديالو نسميوه يو. صافي نمحيو هاد البارتي هادي، يعني ان اشنو عندنا؟ يعني ان المومون بارابور على لاكس. لاكس يعني بارابور ان بوان او بارابور ان بوان لاكس، يعني لاكس كيجي بلاصتو سي سامبل في السيمبول. وهنا اف كتبقى كيما هي ايكال او ام. او ام اش او ام ايكال لا هذاك لا مومون دو فورس ان بوان او. لا مومون دو فورس دان بوان او. شكون هي او؟ او هو واش كيمر لاكس. صافي دان بوان او فوا لا فيكتور يونيتير اللي كاين. سي سامبل. صافي نتمنى لكم حظ موفق، نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. هادشي راه ضروري بزاف تفهموه، لانه هو اللي كيتحط في ليكزام، وخاصه ضروري يتحط، لان باش في الديناميك هادشي هو باش كيبداو لا مومون دو فورس عاد كتجبد المسائل ديالك. الو بالنسبه بالنسبه اللي عنده ليكزام بكري، حطونا في الكومونتير التاريخ ديال ليكزام باش اننا نشوف واش نزربيو هذا. حطوا لنا التاريخ في الكومونتير باش الا كان واش الاثنين ولا الاثنين الجايه ولا هذاك، نحاولوا اننا نزربيو هذاك، نزربيو يساليو لكم، نخدموا شي تمرينات قبل ما ديروا ليكزام. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.